السلام عليكم. قصة النهاردة قصة غريبة جدا. في أب هيتولد له مولود، فهو فرحان جدا، فراح عملوا سونار وكده. فالدكتورة قالت لهم المولود اللي هيتولد ده بنت، بس للأسف الشديد احتمالية إن هي تكون مصابة بفشل كلوي كبيرة جدا، قراركم روحوا البيت. فقعدوا يفكروا في الموضوع مش عارف ايه. تاني يوم اتصلت بيهم الدكتورة، قالت لهم خدوا القرار بسرعة علشان مش هينفع يفضل البيبي أكتر من كده. لو تحبوا تجهضوا مفيش مشكلة، فلازم تاخدوا القرار بسرعة دلوقتي حالا وتردوا عليا. ده قرار الطب، إن هي لازم تجهض، أو الأم هتجهض والأب لازم ياخد القرار. فالأب مش عارف يقول ماشي لأ. قعد يفكر في دماغه، هعمل غسيل كلى 3 مرات في الأسبوع، هتبهدل مصاريف، بقى قاعد في حالة يعني، وكله لازم ياخد القرار في خلال أقل من دقيقة واحدة في التليفون. والدكتورة على التليفون، ها هتعملوا إيه؟ فراح قال للدكتورة هنكمل. قالت له نعم. صدمت الدكتورة، جات لها حالة صدمة. هتكمل إزاي؟ بقول لك البنت ديت الطفل الجنين ده مصاب بفشل كلوي، موضوع كبير، يعني هتدخل في مشاكل صحية لما تتولد. ليه كده؟ فالمهم، فقال لها محدش يكلمني في الموضوع ده تاني، وقفل السكة. والراجل توكل على الله، حس ان ده ابتلاء من ربنا. هو قال كده، قال شعرت ان هذا ابتلاء من الله، انا لازم اتحمله. ربنا عايز كده، مش انا اللي هقتل بنتي بايدي. حتى لو كان الشرع والقانون ممكن يسمحوا لي بكده، قال لا، انا راضي بابتلاء الله وهستحمله. حتى لو كانت حتة لحمة حمراء، انا موافق باللي ربنا هيجيبهولي. وخلاص الراجل قعد على قناعة انه ويأقلم نفسه ان بنته هتبقى مصابة بفشل كلوي ومحتاجة كل شوية غسيل كلى. جه الشهر الأخير، قبل الأخير من الولادة، راحوا عملوا سونار عشان يطمنوا. راحت الدكتورة ذهلت، والأطباء اللي معاها ذهلوا كلهم. في حاجة غريبة حصلت، إن الطفلة مصابة بكلى واحدة بس، وعندها الكلية التانية شغالة. ازاي ده؟ كان السونار لما اتعمل، لما كان في الثالث ولا الرابع، كان السونار بيقول ان الطفلة الكليتين فيهم مشاكل. قالوا لا، الكلية التانية شغالة زي الفل، او واحدة بايظة واحدة سليمة زي الفل. استغربوا جدا، معجزة. بس المعجزة خلصت على كده؟ لا، ما خلصتش على كده، لسه ليها حتة كمان صغيرة. جه ميعاد الولادة، اتولدت البنت، كشفوا عليها لقوا الكليتين الاتنين شغالين زي الفل. ذهول، معجزة، صبر على الابتلاء، كرم من ربنا وعطاء. احسبها زي ما انت عايز تحسبها. الراجل بيقول بنتي، هو سماها أرام، بنته دي دلوقتي عندها 9 سنين. فضل من عند ربنا ونعم. مش كل اللي ربنا بيجيبه ابتلاء، انت ما تعرفش الخير في الابتلاء فين. ساعات الإنسان بيبتلى بس هو ما يعرفش الخير فين. بس صدقني، هيجي وقت وهيعرف انه خير، وان اللي حصل له ده كان خير كبير من عند ربنا. تابعوني، يا رب تكون القصة عجبتكم. عرفوني رأيكم. شكرا ليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.